هنيجي لتصريفات الافعال الشاذه. تصريفات الافعال الشاذه. اول فعل جان بمعنى يذهب. التصريف بتاعه تصريف شاذ، يعني هي دي تصريفاته مفيش غيرها. جايا مفرد مذكر، جاي مفرد مؤنث، جاي جمع مذكر، جاي جمع مؤنث. يبقى جانا تصريفاتها جايا جاي جاي جايين، جايا جاي جاي جايين. ديك هو. نيجي على تاني فعل كرنا يفعل او يعمل. ماشي. كيا مفرد مذكر، كي مفرد مؤنث، قايي جمع مذكر، كي جمع مؤنث. لا كي لا هي دي تصريفاتها هي دي شاذه. اهو كي اهي مفيش هنا همزه ليه؟ دي زي دي بالظبط. هي المؤنث هو الشاذ كده عندي. بقول لك شاذ عندي المؤنث والمؤنث جمع والمفرد. هي تصريفاتها دي ما بتاخدش عن كده. خلاص. نيجي على الفعل التالي هنا اللي هو مثلا يقول هو. طبعا احنا عارفين ان الفعل لما بينتهي بواو بنعمل ايه؟ المفروض نضيف ياء صح؟ لا هو هنا شاذ. خلاص. هو مفرد مذكر، هو مفرد مؤنث، هو جمع مذكر، هو جمع مؤنث. ادي الاربع تصريفات في الثلاث افعال الشواذ. جانا جايا جاي جاي جايين. بس شواذ؟ ايه؟ دول بس شواذ؟ تصريفاتهم شاذة. كارنا كيا كي كاي كي. هنا هو هوي هوي هوين. يعني تصريف المؤنث وجمع المؤنث في هنا وقارنا وجانا وتي والماضي المطلق ده بيبقى اي هنا وغنى؟ ايوه. والباقي كله ايه عادية؟ خلاص كده هنا. الكلام اللي احنا هنتكلمه دلوقتي على الثلاث ازمنه. الكلام اللي هنقوله على الثلاث ازمنه اللي هو المطلق والقريب والبعيد. خلاص. اول حاجه اللازم. تمام. طبعا في الماضي في لازم وفي متعدي. اول حاجه اللازم اكتبوا رقم 1. اللازم لا يحتاج الى مفعول، او اكتبي غالبا لا يحتاج الى مفعول. غالبا لا يحتاج اللازم الى مفعول. ماشي. اللازم رقم 1 اللازم، بعد كده تحت 1 غالبا لا يحتاج الى مفعول. رقم 2 يصرف الفعل اللازم مع الفاعل. خلاص كده. زي مثلا انا عايز اقول انا اتيت م ايار، ولو عايز اقولها في الماضي
القريب هقول ايه؟ يا. لو عايز اقولها في البعيد طبعا المذكر وتهي المؤنث. خلاص كده؟ يبقى اذا اللازم بيصرف على حسب الفاعل ده اول حاجه، وساعات ما بيحتاجش المفعول لان في افعال ممكن تاخد مفعول وهي لازم. اتفضل. لا مش هشغل الراحة عشان تعبانين. خلاصي شوف تحتاج الاسبوع الخلاصي. لا دي حاجة خلاص تمام. آية زي ما قلنا اللازم ما بيحتاجش المفعول، لو الحاجة بيصرف مع ايه؟ مع الفاعل. امتى نعرف الفعل ده لازم ولا متعدي؟ في افعال معروفه. خلاص امتى بقى انت الفعل ده قدامك مش عارفه اذا كان هو لازم ولا متعدي؟ ايوه، يبقى اكتبي الجمله دي هنا في الزمن دوت. امتى تعرفي او متى؟ ماشي. متى نعرف اللازم من المتعدي؟ كيف؟ ايه متى دي؟ كيف نعرف؟ ساقطين عربي. كيف نعرف اللازم من المتعدي؟ وهو بوضعه في سؤال. هو ايه؟ بوضعه يعني بنحطه في سؤال بنضعه في سؤال مع قيام، بمعنى نضعه في سؤال مع قيام بمعنى ما أو ماذا. لا ما أو ماذا، ما أو ماذا. هنقول مثال زي أنا مثلا لو حطينا قيام هنا هتقول إيه؟ ماذا أتيت؟ في لها سؤال؟ يبقى اكتبي إذا لم يوجد سؤال إذا لم يوجد إجابة. احنا النهارده إذا لم يوجد إجابة فالفعل لازم، فيكون الفعل لازم. إذا لم يوجد إجابة فالفعل لازم. وإذا وجدت إجابة مثل كياك هانا ماذا أكل؟ أنا أكلت الطعام، أنا أكلت الخبز. إذا وجدت إجابة فالفعل متعدي. خلاص كده؟ يبقى اللازم ملوش إجابة والمتعدي إيه؟ له إجابة. في فعل اسمه لا بمعنى يهدر، ده لازم شاذ. خلاص حطوه من ضمن اللازم، لان لو حطيت معنى كده ماذا احضرت؟ احضرت الكتاب، احضرت كذا، فالفعل ده اصلا المفروض ان هو متعدي بس هو مستخدموه لازم شاذ. ماشي. الفعل لا بمعنى يخبر، يعني مثلا لو انا حطيته في سؤال كده زي ما احنا قلنا على القاعده هتبقى ايه؟ ماذا احضرت؟ صح؟ احضرت الكتاب. تمام كده؟ لا يبقى هو المفروض ان هو متعدي كده، لا هو بيستخدموه لازم شاذ. ما انا جبته لك، انا قلت عشان يكون الشاذ ليك بيستخدموه شاذ لازم. خلاص كده؟ نخش بقى على ايه؟ على عمك المتعدي ورخامته. ماشي؟ المتعدي له شروط اكتبوها يلا. رقم 1 ليه؟ عشان تكتبوا هناك، وانا قلت ان هنا اوسع وكده يعني وراحه.
طيب اعدليه كده قدامك او مش شغاله ورا. نعم ايه عمر كتبتيهم ورا بتاعت هناك كتبتيهم هناك. يلا سيب التليفون اللي في ايدك لو سمحتي. خلاص يلا المتعدي. يلا بعد كده شروطه بقى. رقم 1 دي حالاته شروطه، الشروط اللي يجب توفرها فيه. اول حاجه نضع علامه الفاعليه بعد الفاعل. بعد الفاعل. رقم 2 يصرف. نعمل نضع علامة ايه؟ مش في نضع علامة برضه المفعول؟ لا كملي بس، اكتبي بس اللي انا بقول لك عليه. معقولة كده نعمل؟ لا اكتبيها بس وانت هتفهمي بعد كده. نصرف الفعل على حسب المفعول. خلاص؟ نصرف الفعل على حسب ايه؟ المفعول. رقم 3 إذا لم يوجد مفعول. هما هيجوا ورا بعض يا خديجة، ماشي؟ إذا لم يوجد مفعول يبقى الفعل في شكل أو في صورة المفرد المذكر. رقم 4 إذا وجدت كو بعد المفعول. إذا وجدت كو بعد المفعول يبقى الفعل في صورة أو في شكل المفرد المذكر. رقم 5 إذا تعددت المفاعيل يصرف الفعل على حسب أقرب مفعول له. آخر واحد يعني أقرب واحد للفعل اللازم في الفعل مباشرة. خلاص كده؟ يعني عايز أقول ممكن أقول إيه؟ ممكن أقول اتفضل. ايش كده التليفونات النهارده؟ حتى تليفوني ما نمتش خالص. كل مره بيرن ما حدش بيعبرنا ليه؟ ركزوا بقى معايا. اول جمله ماشي ميني روتي كاي. اول حاجه عملنا ايه؟ حطينا ني صح؟ وصرفنا الفعل على حسب المفعول ده ايه؟ يبقى الفعل دي اول حاجه. تاني حاجه حطينا ني بعد مفيش مفعول خلاص. ثالث حاجه حطينا ني بعد الفاعل والمفعول مؤنث ووراته مذكر صار. عايزة أقول نعم صار دي مش كلام ايه؟ يعني بيبقى محمد في الكلام اللي بتقولها. طب ما هي دي الشروط. انت كده 5 شروط.
يعني كل واحد يعني ده بتاع الشهر الاول بتاع الشهر لا عادي انا عامة. طيب ماشي، قول اللي انت عايز تكتبه وانا اقوله. يعني الجملة الأولى وضعنا ليه بعد الفاعل وصرفنا الفعل على حسب ايه؟ المفعول. خلاص كده؟ معايا خديجة؟ ميني روتي اور ايه؟ تشافل. ايه؟ تشافل. تاني واحدة مفيش مفعول فلازم نصنع. ايوه، تاني حاجة تاني شرط مفيش مفعول، عملنا ايه؟ الفعل فضل فين؟ في صورة المفرد المذكر. تاني شرط اول واحدة ولا تاني واحدة؟ تاني واحدة مينيك هايار. احنا قلنا لو في مفعول، لو لقيت عندك الشرط الثالث هيقول لك ايه؟ لو مفيش مفعول الفعل بيعمل ايه؟ في صورة المفرد المذكر. بيبقى في صورة المفرد المذكر اهو، مفيش مفعول يبقى الفعل كان خليناه ايه؟ في صورة ايه؟ المفرد المذكر. بعدها وجدت كوب على المفعول. حتى لو كان المفعول ده جمع مفرد مؤنث هو واحد، لو وجدت كوب بعده الفعل بيعمل ايه؟ مفرد مذكر برضه. شهر دي يعني بص بس سارة دي مؤنث ولا بص لا شهر مذكر. سارة مفرد مذكر مفرد مؤنث. مؤنث ازاي؟ ما هيك سارة اسم احمد طلب سارة. ايه ده؟ هو تشاور مذكر؟ ايه دي أرز مذكر؟ خلاص كده معايا؟ يبقى الشرط الثالث لو وجدت كو بعد الايه؟ بعد المفعول، حتى لو كان المفعول ده مؤنث او جمع بيكون الفعل في ايه؟ واحنا خدنا ماشي، ما هو الخامس اهو. الخامس اهو. فين ده؟ اهو. إذا تعددت ما هو عشان نيه، ما هي نيه في كله. اول شرط عندك اضافه نيه، ضفنا نيه. ركزتي معايا؟ هنا لو تعددت المفاعيل بنصرف على حسب ايه؟ أقرب مفعول. واقرب مفعول اللي هو شغل. تمام. لو انت حبيت تبدليهم الشغل في الاول والروتين هنا هتبقى تمام كده. هنا في مشكله؟ لا. الماضي في كله مشكله؟ طب يلا الآية. آية اتفضلي. أنا رأيت أخوه في الفصل. عاوز ماضي قريب ولا ماضي بعيد؟ اللي أنت عايز تعمليه. أنا يهمني تصريف في الآخر. ما تبصيش في حاجة. أنت فهمتي صح؟ تطبيق بقى نطبق بقى. المرة دي متعددة. مي أسكا باي كلاس مي يا مالك؟ أنا اللي بتكلم. خلاص ماشي. متعدد حسب الفعل صح؟ والله ما اعرفش شو هي. متعدد حسب الفعل. ديكي ايه؟ ديكي ميني أو انا كنت هطلع لو كنت نسيتها ده بس. ماشي كملي. ديكهي. انت قلت ديكهي. ثانية خلاص ديكهي. انت قلت الاثنين. قولي بقى ليه ده ليه وده ليه؟ ديكهي عشان ايه؟ طب هو المتعدي، شروط المتعدي احنا بنصرف على حسب ايه؟ الفعل او المفعول. ايه؟ اقرا كده هذه الشروط وقوليها. طب والربط غير المتعدي هنصرف على حسب المفعول. يبقى هنا المفعول ده ايه؟ فهاي يبقى ديكها. ولو هتحطيه نحط كوب بعد اسكا بهاي ولا كلاس مي؟ لا مفيش كوب. ولا اي حاجه. مفيش كوب. مش هنقول اصلا. ليه؟ ما هو ليه المفعول طيب ما يبقاش؟ لو هتحط كوب عادي، هو ما فيش، هو ما بيتحطش لها كوب. دي كده ما بتحطش.
مش كل يعني ديكنا ما تجيش مع كو؟ لا بيجي معاها كو، بس مش في كل وقت بتحط كو. هي لو انت حطيتي كو عادي حطي كو، هتحولي ده لكي. ماشي بس كده. ما هو كده ولا كده؟ هو اصلا مش المفروض دي تبقى كي؟ ايه؟ مش المفروض دي تبقى كي عشان ليه؟ لا ليه في ايه؟ في الفصل مش هي دعوه. لا دي تركيب لوحده في الفصل. سكت. هل في كلام قلته تاني متعلق بيه؟ انا قلت لك انا بقول النية عشان مش ليه؟ طب هي ليه جت وراها؟ هي الدكتور النهارده بقى لسه قايله لنا كده. انا اقول لكم ايه؟ قدام ورا. لا ما يحصلش في اللي بعدها خالص. ايوه مش الدكتور ريهام لسه قايله كده النهارده. وانا سالتها اصلا ليه انت عملتيه مذكر؟ قالت لي عشان ايه؟ لا مش عشان ليه، انت ممكن تعمليها لو هتحط كو يبقى عشان مذاكره، لو هتعمليها احترام عشان كده انما ما بيأثرش. ليه؟ دي بصي ليه ما بيأثرش غير في اللي قبلها وبس. حرف العين ما بيأثرش غير في اللي قبله وبس. لو اي حاجه بتأثر في اللي بعدها، طب ما ده كان يأثر في كان ده على الاقل، ما هو ده بعده اصلا. ما اعرفش بقى هي عملت كده لا هو دي ليه يعني ما بتأثرش غير لما تكون فوق، لو جه وراها ليه تبقى اسميه، ولو فوق جنب هتبقى الهوني او انت معايا؟ ليه؟ ما بتأثرش غير في اللي قبلها وبس. انا مش قصدي، انا بقول هي الدكتور قالت كده النهارده. ماشي، ما انا بقول لك لا، انا بقول لك هي ما بتأثرش غير في اللي قبلها وبس. طب انا بقى لو رحت تبقى هي تبع برضه المفعول. ايوه ماشي، ما انت تبع المفعول، التصريف كله تبع المفعول. وهنا حطيتي كو صح؟ ما هو هيبقى مفرد مذكر. لو كملي بقى، لو في الماضي القريب هتعملي ايه؟ الماضي قريب ماضي قريب ماضي والماضي البعيد خديجه صح الكلام ده؟ عشان هي حسب المفعول، انت بتصرفي حسب المفعول. اكيد لسه بقول لك. طيب ما هو اكيد المفعول ده هو مين؟ هو المفعول ده انت. ليه ازاي؟ اتلخبطتي صح؟ على حسب المفعول اللي هو بغير. هي دي ركزي معايا، ركزي معايا، سيبوها بس، ركزي معايا. المفعول ده ايه؟ ايه مفرد، ورابطه المفرد اصلا الحال بتبقى ايه؟ هي بس هي والجمع هي بس كده انت فهمتي طيب ان هو ده مفرد اهو، الاخ ده مفرد. فلما حبينا نصرف في الماضي القريب بنعمل ايه؟ ديكها ادي الماضي المطلق، ولو حطينا الرابطه دي تبقى بس. خلاص كده وصلت لك ان دي رابطه المفرد. وغالبا بقى اللي انتوا عايزين تعرفوه ان انتوا اصلا في الماضي المتعدي مش هتصرفوا غير يا اما هي الجمع، هي المفرد وهي الجمع. ليه؟ لان مش هيكون مفيش وحتى لو وجدت موجي او مش موجي تصرف لها هي. ليه؟ موجي تصرف لها هي مفرد. ليه مفيش مين؟ ما هو عشان احنا، ما هو ليه؟ عشان هو حسن المفروض. ليه اصلا بتلغي عمل الفاعل. صح. خلاص كده معايا ايمان؟ في مشكله؟ طب يلا يا ايمان. ايمان يلا. ايه؟ مين ايه؟ لا مش مع يعني كيسر. انت عايزه تقولي ايه؟ عايزه اقول مع اصدقائي. ماشي. دوستين. عايز تكتبها كده؟ هو ذهب في الاصل. ثواني بس معلش، ثواني محدش يتكلم. كيسات اهي. دوستين او دوستين كيسر. هي المفروض كيسر دوستين. لا انت مش المفروض، انت عارفاها ازاي؟ احنا خدناها ازاي؟ ها؟ دوستين؟ لا ايه دوستين دي؟ ها؟ هم اصدقائي صح؟ ايوه عايز هيلي وخلاص. اصل ايه؟ هعمل ايه؟ قولي مين اصل. سهيلي. قلنا كده ليه؟ صح.
ايه؟ خالص ايه؟ لا مفيش يذهب. سيبيها بس، ده المفروض انا مزعق لهم المره اللي فاتت. مين انت؟ نعم، مش انا قلت كانت هدير، مش انا قلت هدير المره اللي فاتت، قلت لها الحمد لله انها عملت من غير سي. انا برضه عملت من غير سي. انت قلت سي؟ لا انت قلت سي. كملي. ذهبت وين؟ والله جانا، احنا قلنا جانا بمصارعه الاستصيفه الشاذ. جيار. اماني الجمله دي صح؟ قولي صح. मैं अपने दोस्त के साथ ثواني بقى. مي अपने के साथ कॉलेज गया. لا جاي جاي مؤنث؟ لا ثانية روح. جاية ماشي، الجمله دي صح؟ انهي واحده بقى؟ اللي تحت. هو انتوا طلعتوا فوق اللي تحت؟ لا، هو دي غلط اصلا، فهي صلحت دي تصحيحها. فانت شوفي انهي الصح فيهم او قولي لي جملتك. طب انا اقول مين؟ ثواني. ده فعل لازم. مش متعرف قبل ما تقوليه كنت تحطيه في فعل ماذا ذهبت. هي جايين ليه المفروض تبقى مؤنث؟ هما بيتكلموا ماشي عادي عادية. في ايه المشكلة تاني؟ مفيش مشكلة؟ فوق المفروض تبقى ابني سليم. ماشي انا فاهم. خلاص هي صححت دي. ها في عندك ايه تصحيح في الجملة بتاعتها؟ بس في تصحيح؟ تعرف عندي صداع وايه؟ ها في تصحيح؟ خديجة. لا مفيش تصحيح؟ يبقى ثواني. يبقى في قول الآية بالعربي كده. أنا ذهبت مع أصدقائي. مي أبني دوستون كيسار. انا قلت زميلي. هي اصلا جمع. أنا قلت أصدقائي. انا قلت زميلي. ماشي أيا كان، أنا بتكلم على دوست. انا بتكلم عشان أنا هي قلت لك على الجملة، أنا قلت لك على الجملة الثانية. والله انا مش برضه هتتغير. لا مش هتتغير. طب ليه؟ انا اصلا بحب هو كلمة المؤنث دوست ما دي. بيتغيرش. انا مش بحب كلمة دوست دي خالص. إيه؟ المؤنث احنا المفرد المؤنث مش لا، لا. بتأثر. هو ماشي، بس احنا هنا بنتكلم جمع، فهي الجمع هي مستخدمة أصلا كده، هي السهيلة دي واخدينها كوبي بيست ما بيتحطلوش ولا أي حاجة. شفت أنت اللي بياخد حاجة كوبي بيست ما تقدرش تغيري فيها، هم بيعملوها كوبي بيست. زي المفرد زي المفرد المؤنث بالظبط، زي المذكر والمؤنث. الكلمة دي عندنا مؤنث وما عندهم مذكر، أنت خدتها كوبي بيست حطيتها كده بس. خلاص؟ يبقى الفرق بين دوست احنا قلنا أصدقائي. صح؟ مش احنا قلنا أصدقائي؟ يبقى إيه؟ دوستو. خلاص؟ وجانا مش متعدي، جانا لازم. جانا ايه؟ لازم. خلاص كده؟ وقبل ما تقولي الفعل يبقى حطيه لنفسك انت جواكي بمعنى كيا، بمعنى كيا وما او ماذا. خلاص كده؟